الله يمسيهم بالخير. يا مراحب يا مراحب، حيا الله المتابعين الكرام. بإذن الله عز وجل راح أوثق لكم أمطار تبوك من يوم الجمعة الموافق 18/7 من عام 1441 تحديدا في منطقة نعمي ومن أمام. ومثل ما انتم شايفين الآن هذه السيول في جبل الشاطئ، ما شاء الله تبارك الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. مساكم الله بالخير يا متابعين. كما ترون الآن أمامكم هذا المنظر الجميل الخلاب من أمطار يوم الجمعة الموافق 18/7 من عام 1441 تحديدا في منطقة تبوك. ما شاء الله تبارك الرحمن، مثل ما انتم شايفين الآن مناظر ولا أروع في نعمي في جبل الشاطئ. ما شاء الله تبارك الرحمن. ما شاء الله. ونقترب الآن من هذا الشلال الجميل، لا قوة إلا بالله.